ونزل بوست اللي انتوا شايفينه دوت على موقع من مواقع التواصل الاجتماعي، وقال ان هو نفسيته مش كويسه ومش مرتاح. فرد عليه الكومنت دوت وقال له خد لك حبايه غله وريح بيها قلبك. رد عليه وقال له اتق الله. رد عليه تاني وقال له ده طعمها حلو بطعم الفراوله. طيب بس انا مش عايز اربط الاحداث ببعضها، الكلام ده كان من مده كبيره، ولكن مصطفى الايام دي عمل كده، طلع في لايف بس مباشر قدام الناس كلها على موقع من مواقع التواصل الاجتماعي وقال الكلمتين دول، انا خدت حبايه غله. وتقريبا كان في حد جنب منه كده فاكره بيهزر، قال لا انا خدت والله بجد مش بهزر، ومش بسامح اي حد ظلمني، وفي نفس الوقت ذنبي في رقبتكم. وللاسف مصطفى كان اتوفى. في ناس بتقول بسبب الديون، ان هو كان عليه مديون لناس ب 11000 جنيه.